وابوك شي يبع عندي؟ ما ادري، قلت يعني يمكن مر عليك من رخصتك. خالد. خالد اقول خير صاير؟ ماكو شيء، مو صاير شيء. اقول بس اخاف الوالد انحاش لما شاف اخر الشهر جرب. بسك اكل، بسك اكل وحاتني حاتني. طبعا انا اكل وعامل. قول لي يا حمد الله، صدق الحرام مسكوه؟ ايه مسكوه امس، المواطير الشغل والشغل لم يمسكوه. زين وما عرفت الحرام اللي لعب بالفريج لعب؟ لا ما اعرف عمي، بعدين عمي احنا شعرنا منه. المهم انه مسكوه وريحوا الديره من بوغاتي. بوغاتي؟ بالحق ابو غازي، ابو شاف خير ابو غازي. يا الحاج يا الحاج صاير انحاش انحاش ريال انحاش. من انحاش؟ الحرام يا حرام انحاش انحاش. ما بدا امس مسكينه اليوم انحاش، اكيد متفق مع النواطير. صدت الحرام اللي ملاوزنا بالديرة. نعم طالبك. روح جيبه. صاحي ايش فيك؟ ما تروح تجيب لي الحرامي. حاضر طالبك. اركض شوي ابو شاب، خلني اعرف اسولف معاك. ايه لو الحل حلالك كان سويت ازود، لكن مقيوله مال عمك ما يهمك. مشكور يا عديلي، ما قصرت، يجي منك اكثر، لكني بثبت لك اني ريال وبوقف معك. علمني بقى، قول لي شلون توقف معاي؟ بتخلي جاسم التنديل اللي انحاش يرد الديره؟ ومن قال لك ان انحاش؟ أقول لك عياله قاعدين يدورونه ولا هم لاقينه، مهم عارفين أرضه من سماه. التنديل ما ينحاش، التنديل لو عليه دين قد دينك بمية مرة ما ينحاش. وبعدين تعال انت ايش منه خايف؟ عياله موجودين، بيته موجود، ولا بيشيل البيت معاه؟ زي بابا علمني فهمني، أبي أفتهم. ما تعلمني وتقول لي وين ذلف؟ عمي أنا أدري وين مكانه. عندك سجاير؟ ما عندي. عندك سجارة؟ هاتشيك عندك سجاير؟ جاسم التنديل، جاسم التنديل، جاسم التنديل، قم قم يا ابونك. حاضر. تفضل، طويل عمره يبيك. هلا ابو محمد. طالبك
شبيك؟ ليش تبجي؟ شبيك تحكي يا صباي شبيك؟ أمي ماتت. ها؟ أمي ماتت. الله يرحمها. 50 55 يا بعد عمري يا يما، وين رحت وخليتنا؟ شيخة سكتي شوي يا شيخة سكتي، واللي يرحم والديك خلينا شوف لنا دبرة صرفة، شوف ابوك وين راح وندوره. ولا تروح تدوره وانت قاعد هني. سلمان اخذ مرتك وروح بيتكم تهوشوا. عبد الرحمن شال حكي الله يهداك، شلون تبي نروح بيتنا وما ندري عمي وينه؟ صدق ما تستحي على وجهك. خليتي حيالك يا بنت خالتي، انت مع جاسم صرتوا حكوت الفريج. ولي ساكت؟ مو بنت خالتك، ماني عرضك. انا ساكت الحين، لكن انت اكدت من حكي الناس. لا اخذك وخيشك وقطك هناك في البحر يم اخوك وابوك. انا ابو شهاب، حطيني على بالك عدل، ابو شهاب. تكلم يا ابو محمد، ليش ساكت؟ الحرس ميودينك وخيشة البوقات معاك، ولما فتشوا بيتك لقوا خروف، والخروف هم راعية جاي شكاي. زين والبشت؟ البشت اللي لقوه عندك هم راعية جاي شكاي وقايل انه مبيوقة منه 4 بشوت. هذا غير كيسين البيزات. ما تتكلم، ليش ساكت؟ طويل العمر يدش بعقلك ان جاسم تنديل يبوك؟ يا ابو محمد انا لو اشوفك بعيني ما صدق، لكن الاثباتات اللي قدامي تقول انك. تسمح لي اقول اللي صار طال عمرك؟ قول اللي عندك يا ابو محمد. أنا السبب، لو ما سويت اللي سويته كان عمي مطاح طيح. تبطلون الباب، صدق اللي سمعته ما تحكيه. يوه شيخة ردي علي يا شيخة، صدق اللي صار ما تردين علي تكلميني؟ يا ربي احد فيكم يحاكيني يكلمني يرد علي؟ صدق اللي صار ايش فيكم؟ ما حد راضي تحكيه. يا ربي ما حد راضي يقول لي ايش اللي صار، قلبي شاب ضو. وهذا كل اللي صار طال عمرك؟ سالفة الخيشة والفلوس وعرفناها، باجينا بنعرف سالفة الخروف والبشت. ما تتكلم يا ابو محمد، ردينا على السكوت.
قول كل اللي عندك وأنا مصدقك بكل اللي تقوله. لو تعذرني من السالفة طال عمرك. ليش يا أبو محمد؟ ما أقدر أتكلم فيها. يا أبو محمد أنت هني لأنك أنا أقولها عنك الكلمة اللي بتقولها على لسان كل واحد بالفريج وبالسوق. طول العمر إيش عندك يا ضاحي؟ عندي العم أبو فهد. خلا ينطر عندك شوي. حاضر طال عمرك. ما تكلم يا أبو محمد، بري نفسك. أبري نفسي شان زينك ترى بري نفسي. سويت فيني يا خالد الله يهداك. محمد عرفت الصاير؟ عرفت؟ عرفت يا النذل. ايش فيه؟ عرفت اللي ما تخاف من الله. بسكم بسكم يا عيال التنديل، عيب عيب اللي تسوونه. ايش فيك يا اخوي محمد الصاير؟ ترى مو فاهم شيء انا. هديني خليني اربيها الحرامي. حرامي؟ انا حرامي؟ انا حرامي يا محمد؟ اي انت، انت الحرامي وبسبتك ابوك كاهو مقطوط بالسجن يا النذل. اخوي التنديل بالسجن؟ ليش؟ سألي سألي هالنذل، سألي هالحرامي اللي ما كفاه سواد الويه اللي يابه للتنديل بافعاله، قام ولبسه بشت مبيوق. وقف يا الندل، وقف يا الحرامي. اشرب اشرب يبا اشرب. البكي ما يرجعها للدنيا، ادعي لها بالرحمه. الله يرحمها ويسكنها الجنه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله من هل الجنة. عشان كذي ما نبي حد يطريها بالسوء. غازي ماكو داعي حد يعرف اني انا طلقتها قبل لا تموت. الناس ما لها غير حكي. انت تخاف من حكي الناس ولا تخاف اني انا اورثها؟ افا ايش هالكلام ايش هالكلام يا غازي. انا ما اقصد، انا حلالي عقب ما اموت وعقب عيني ملة كله لك انت. أفع عليك يا أبو فيصل. اشرب بس اشرب اشرب. يا أبو فهد شوف صاحبك أنا عيست. أبشر يا طويل العمر أبشر. أبو محمد أبو محمد لا تخش شيء عن طويل العمر. ترى طويل العمر مو مصدق أنك أنت الحرامي. أصلا كلنا ما إحنا مصدقين هالسالفة. أنا قلت كل اللي عندي طويل العمر ومصر أني أنا الحرامي. ايش هالحكي هذا يا ابو محمد؟ ابو فهد واللي يرحم والديك خلني ابرر ذمتي. ابو محمد ذمتك بريه ان شاء الله، ترى انا ما احنا مصدقين. يا ابو فهد ما خلاني اسوي هالشيء الا الدين اللي على ظهري. ما حد يبخصك ثريانه وطويل العمر في الديره. لو الدين هو اللي حدك انك تبوك كان قبلت الفلوس اللي اعطتك اياها. الظاهر يا ابو فهد ابو محمد يبي تستر ووراه سالفه. من على تبي تستر يا ابو محمد؟ طال عمرك انا ما قاعد اتستر على حد. هذا الصج اللي صار صار. صادوني والبوقات كلها عندي. فتشوا بيتي لقوا الخروف لقوا البشت، وهاي كلها تثبت اني انا الحرامي. والحرامي طال عمرك لازم ياخذ جزاه. وانا راضي بحكمك. حكمي يا ابو محمد لما تأكد إنك أنت الحرامي. والله أطلق أنا بلغ الشيخ. شو الصيحة؟ طال عمرك هذا ولد خالد. أنا خالد طال عمرك. شو عندك يا خالد؟ أنا جاي أقول لك إني أنا الحرامي مو أبوي. أقول بطان أشوى اللي ما صادونا ولا كان الحين أنا وياك مش اللي غيب بالخيازرين. لا واللي صاد منه والتنديل بكبره. الله يا أبو غازي مستانس الحين. ليش العم أبو غازي ما يواطن التنديل؟ ولا يداني بعيشة الله. وليش متزعلين؟ وانت شكو يبا سوالف تجار ما بينهم. أنا وياك شكو. اسمع خلنا بشغلنا ولا تضيع الفرصة هذه. وليش بالله شلون ما نضيع الفرصة حبيبي؟
الديرة الحين ما عندها شغل وما عندها سالفة غير صيدة الحرامي. شكوا الحرامي ودوا الحرامي اللي هو التنديل طبعا. مو يا الفطين، الناس ما راح يصدقون ان التنديل هو الحرامي. مالي شغل صدقوا ولا ما صدقوا، انا شكوا حبيبي خلنا بشغلنا، انا وياك سلمنا من هالبوقة خلاص. وثاني مرة بتبوك فحم، بوك فحم مثل اوادم، ويبلي فحم ما يشب مثل وجهك. ياه أجرك يا عمي. أجرنا وأجرك وجزاك الله خير. لا تكدر خاطرك، كلنا ماشيين بهالدرب. من قال لك إني أنا متكدر؟ بتخليني أتكدر غصبا عني؟ كانت مرة طيبة الله يرحمها. والله أنت اللي طيبة وعلى نياتك. يا زينة من ضحكة، ضحكي يا يبا ضحكي. خلينا الحين من الأموات وخلينا في الأحياء. شو مجهزت لنا على الغد اليوم؟ كل خير. تكلم وبعدين ايش صار؟ وبعدين يوم لحقوني النواطير قطيت الخيشة بالسكة، وهي نفس الخيشة اللي لقيتوها مع أبوي طال عمرك. والكيسين اللي فيهم البيزات؟ إيه طال عمرك، هذه لا أنا كنت أحطهم عند باب البيت بالليل عشان أبوي يصرف علينا منهم، لأني لو عطيت إياهم بيسألني بيقول لي من وين لك هالبيزات. المسكين ما يعرف إنهم بيزات حرام، وما رضى يصرفهم لأني عارف راعيهم لأن نفسه عزيزة. زين وين باقي البوقات؟ بعتهم طال عمرك، بعتهم وما بقى عندي منهم غير الخروف والبشت اللي حصلته عندنا بالبيت. زين قولي شنو الأغراض اللي بعتها ومن عليه؟ ما تتكلم يا جليل الحياة. ما أذكر طال عمرك، كانوا أغراض وايد وما أذكر. ما أنا مصدق أنا ولدي يطلع حرامي عقب التعب عقب التربية. صل على النبي واذكر الله يا أبو محمد، خلصنا لين يطلع من الشيخ ونعرف شو السالفة. السالفة واضحة، ايش تبي ترجع له؟ السالفة واضحة، الولد حرامي. يهديك الله. يا الغهرة، أنا اللي عندي خبة من روحي طول عمري مرتز. يا هل كلب أنا سود وجهي قدام الله وخلقه. ادوني يعني. لحظة يا أبو محمد لحظة، تبي تعرجني مع الشيخ الله يدعاك فيني؟ بقلة تلوموني اللي سواه الولد فيني، ما اقدر اصبر، خلوني اذبحه. مات كلمه يا ابو فهد، كلمه. ما فيني شد عليه يا ابو محمد، صل على النبي يا ابو محمد. لا اله الا الله عليك، ما يبرد قلبه يا ابو محمد. الله يهداك. زين كذي، زين اللي سويته في ابوك؟ والله ما يلام لو دش الحين وذبحك قدامي. ليش سويت كذي؟ ليش؟ غلطه والشيطان وزني طال عمرك. انت الشيطان بعينه وعلمه. انت ما فكرت بابوك؟ ريال محترم، الديره كلها تقدره وتحترمه. الظاهر انك ما تعرف ابوك. اعرفه عدل طال عمرك. لو انك تعرفه كان حافظت على سمعته. ضاحي يا اخي، يا طال عمرك. ما طال عمرك اخذ قطه بالسجن قدامي. يا أبو تعال، يلا طيح على رأس أبوك. يا أبو محمد اذكر الله يا ارجع على قريب، ارجع على قريب. الشيخ اذكر الله يا ابو محمد. اذكر اسمه خالد، اخطأ وبياخذ جزاء. طويل العمر اسمعني. من وين؟ انا سلمان نسيب التنديل، انا السبب بكل اللي صار.
احسن الله عزاكم. جزاك الله خير يا ابو سلطان. احسن الله عزاكم. جزاك الله خير. احسن الله عزاكم. جزاك الله خير يا ابو سلطان. جزاك الله خير. جزاك الله خير. اللهم الله عليك. جزاك الله خير. يا الله يا كريم. أقول بشار خير. الظاهر التنديل بيعطيك بهزاتك من بوقات ولده. يا معود خل ناخذهم بالأول بعدين بالعطل. إي بس ما وصيك على وداد وأهل فقارة مساكين. ما تبي الأجر أنت. عظم الله أجركم. جزاك الله خير. ادعوا لها بالمغفرة والثبات. أحسن. الله يسمع منك. الله يسمع منك. آمين. خذ بيزاتك يا ابو محمد. طال عمرك هالبيزات مهيلي. البيزات حق نسيني سلمان. خذ بيزاتك يا سلمان. خذ بيزاتك يا ابو. ترخصني طال عمرك ولا تامر شيء ثاني؟ سلامة عمرك. مرخوص. طول عمرك. في امان الله طال عمرك. في امان الله. حياك الله. في امان الله يا ابو محمد. الله يكون في عونه. الله يطول العمر. ما هي سهلة لا عليه ولا علينا. من اللي يصدق ان خالد ولا جاسم بنت تنديل يطلع هو الحرامي اللي مغرب للديرة؟ يا ابو فهد يتراوالي خالد مو الحرامي. أنا الحرامي. إيه أنا الحرامي. أبوي بري من هالسالفة. أنا الحرامي. أبوي بري. أبوي بري من هالسالفة وأنا الحرامي. صرت أنا والحرام من يوم رايح كل الناس يشرون علي بيقولون هذا أبو الحرامي هذا أبو خالد الحرامي. ارفع راسك يا ولد. التنديل عمره ما نزل راسه لأحد. ارفع راسك يا بخ. شلون اقدر ارفع راسي عقب سالفتك؟ الناس يقعدون يعايروني طول ما انا عايش. الله يسامحك. ما حد بيعايرك يا ما حد بيعايرك فيني يبا. كلهم بيقولون يا أهل وغلط. ما حد بيعايرك. اللي مثلك ما يغلط. طول عمرك حقاني وتحب الخير للغير.
عمي، حسب ما شر يا عمي، حاسب شيء؟ عندي قهر مقهور قهور. أنا قضيت يا سلمان، قضيت. محشوم يا عمي محشوم. يلا عمي توكل. الظاهر يبي له كم خيزران على ظهره علشان يزوع كل اللي بجنبه. يبي له كم لشطة. يقولون ان خالد ولد التنديل طلع هو الحرامي اللي بوك. صدق هالكلام؟ انا اظن ان اللي سواه خالد عشانك. علشاني؟ ايش تقصدين بهالكلام؟ عمي هذا عبد الرحمن جاي يبيك تشغله معنا بالدكه. خذي بو هالشم ربويه وعطني خب خالد، يقول له لا يكون يحط ريله بهالبيت مره. انا لو انت طول عمري شايله جمايل ما فيها حق هلا اموت. انا الحين موقفي. الله العون. هك تدري وش قايل حق الشيخ؟ ايش قايل له بعد؟ قايل له ان البيزات اللي تلقونها يوميا تحت عتبه الباب في بيزات. وانا شكو بالبوقات ذا شيء مو تقول حرامي طلع خالد التنديل. انا ايش علي؟ جب دام انت يا ابو شهاب تبي تساعده ليش ما تصبر عليه؟